I just wanted you to watch me dissolve slowly in a pool full of your love. Oh shit. Here we go again. La question تاع تيري يوسف، كاينه منها ما تفوتش une heure entraînement؟ نونتريني مع صاحبي نديرو une heure 30، une heure 45 minutes. Bon، هي mais احنا عندنا concept faux، ولا plutôt كان عندنا concept faux، اللي هي كل ما تتريني كل ما راك في الفايده. Non، ال corps تاعنا عنده des limites، عندك وقت، essaie ما ديباسيش une heure. اذا كنت وحدك une heure c'est suffisant. كاع اذا تريني كيما يقول لك مانيش عارف، طول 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 ساعة ونص. انا كي نكون مع صاحبي نضرب ساعة ونص ما نفوتهاش، كي نكون وحدي ساعة ما نديباسيهاش. هذه هي شغل كي تكون انت وصاحبك، des fois تريحوا، des fois الهضره، des fois la musique هذيك. كيما انا بعدا personnellement، des fois تاع la musique نقارحها، هذيك الدقة كي تجي باش super saiyan، داكشي غاية. الا l'effort اللي ديرها في la salle، الا كي تروح الدار غادي تريكيبيري على حسابه ولا plus باش تلقى الفايدة تاعك، sinon راح تدور في بلاصتك ولا راح تهلك روحك، plutôt غتعيي روحك على اللي يكون. دروك la question تاع اكس باد اكس، خويا programme d'entraînement في épaules deux fois par semaine. Bon، انا عاود نقولها لكم، اللي خصها programme d'entraînement يدخل في la chaîne تاعي، دخلوا في ال playlist غادي تلاقوا plein des programmes، راني كاع نديرهم وحدهم: programme تاع 3 fois par semaine، programme push pull leg، programme تاع stronger aesthetics، programme تاع 4 fois par semaine. Ça veut dire غير اللي ما يبغيش يشري يروحوا تما راح تلقاو كلشي. Programme في épaules deux fois par semaine، ça veut dire نتايا غادي تقعد تبدل les exercices وصاي، هذاك ما كان. دروك نروحو la question تاع يونس مولاح، لا يونس مويلح normal، ان شاء الله نكون قريت سميتك ماشي. غادي ندخل نتريني غدوه، خصني programme تاع ماكله. كيما قلت لكم دخلوا la chaîne YouTube هشام فيتنس. نزيدكم idée، par exemple تاع خصك programme d'épaules، خصك programme dorsaux، خصك programme poitrine، خصك programme تاع ماكله، كتب غير هشام فيتنس، موراها كتب الحاجة اللي راك تريشيرشي عليها. Ça veut dire كتب abs workout، chest workout، كيما نتاع الماكلة full day of eating. درت لهم full day of eating، نهار complet شكليت كي كنت préparer compétition. دخلوا في stronger aesthetics ثاني تلاقوا les programmes تاع ماكله. كيما قلت لكم la majorité تاع les questions اللي يجوني في الانستغرام ولا يجوني تاع عطينا programme تاع ماكله، عطينا programme تاع entraînement. هاد les programmes اللي راني دايرهم شغل les programmes اللي انا ترينيت بهم وتلاقيت راحتي فيهم ولا نفعوني ولا، c'est pour ça راني بارطاجيهم معاكم. Mais ça veut pas dire 100% راح كي تخدمه انت راح ينفعك. Ça veut dire essaie، شوف بالك يخرج عليك، sinon ما يخرجش عليك الا بغيت تعاود تشوف programme واحد اخر. دروك la question تاع بولما في، What is your favorite anime game? Do you have a girlfriend? What is your favorite anime? Anime كاين بزاف، تفرج بزاف les animes. نقول لك من ناحية تاع l'histoire، je pense le meilleur anime هو ناروتو، تاع كي كان صغير et tout، شغل جابوها كي كان صغير عاود كبر شوية عاد ولا هكا، هذاك هو زعما le meilleur anime. وجاي شغل كان يعطينا هكا concept de vie، هو دراغون بول تاني concept de vie تاع شغل never give up، jamais تابوندوني. Alors هادو صوالح شابين تلقاهم les animes كي كنا صغار كنا نتفرجوهم، mais شغل من صغرك تولي تدخلها غاية في راسك تاع سموني انا jamais نابوندوني يصرا اللي يصرا. Game، what is your favorite game؟ كاين تاني نلعب بزاف، انا ما عنديش game وحده. غادي نخير زوج تاع les jeux، لا غادي نخير ثلاثة، غادي نخير ثلاثة: كونتر سترايك 1.6 تاع les anciens هذا، فيفا باينة تالي، خاطر برو ما نبغيش، برو ما تنشغليش عليه، فيفا تاع كبار، البي اس اش كلا زيد، وناروتو، ناروتو التيميت نينجا ستورم هذيك تاني شوية. ايه بابجي بصح لعبه غير في الموبايل، انا ما نلعبهاش في ال PC، توخاش عندي les capacités الله يبارك مجهدين بزاف في ال PC تاعي، انا ما كنتش نلعبها. نروح la question تاع وائل سبيع، وائل سبيع، وائل هذا الرباني زعما normal داير كي خويا صغير وكاع سميتها مش عارف نقرا. المهم وائل راح تزيد تدخل compétition. Pour le moment هاد la question تاني راها تجيني بالبزاف، soit صحابي soit الناس اللي يترينو معايا، لا يقول لك est-ce que غادي تعاود تدخل compétition. Compétition لعبتها في 2018 في 8 مارس، صافي طبعا عندي اكثر من عام ما لعبتش compétition. Pourquoi؟ دروك الحاجة الاولى انا ما ندوبيش ومانيش باغي ندوبي باذن الله. ال but تاعي باغي نزيد في صحتي، كي نشوف روحي راني وصلت un certain moment اللي نعرف روحي باللي نجم ندير résultat بهاد la taille اللي عندي، تما عاد نروح نلعب compétition. Ça veut dire when I get better، ça veut dire كي نكون غاية نشوف روحي c'est bon راني مليح، راح peut-être ندخل compétition ان شاء الله. دروك la question صعيبة كنت حتى مانيش. La question تاع اسيا بوزويجا اللي عنده des années ما دار sport، كيفاش est-ce que يولي un sportif وكيفاش يبدا؟ عنده des années ما دار sport كيفاش؟ Bon، هي كي dépasser 3 semaines ولا تاع repos ولا تكون عندك blessure ولا essayer تعاود تولي programme circuit، ça veut dire full body، تخدم كاع ال corps تاعك، chaque muscle تخدم له un exercice، غير exercice واحد بزاف عليك باش تاني ما تطولش في la séance. كيما قلت لكم الفايدة ماشي كي تطول في la séance، الفايدة كي تستهدف هذاك ال muscle وتروح تريكوبيري له bien قد l'effort اللي درته. Alors ديروا un programme تاع circuit 2 semaines ولا c'est bien مليحة ترد la force تاعك. تاني واحد جديد كيما نقولوا باش يحكم les mouvements، ما يدخلش direct باش يحكم les mouvements، دير شوية تاع la force، شوية تاع résistance تاني درتها. Alors هذه هي tout simplement، وتنجم تولي كيما كنت ولا plutôt خير من اللي كنت. حاجة مليحة واحد في sportif شغل même كي حبس خفيف يريكوبيري، ça veut dire نقولوا انت درت حاجة نتاع عام عاود حبس، par exemple نقول حبس 3 mois ما ترينيت ما كنت خدام ولا ماشي عارف، مورا هذيك 3 mois تروح تريني تقول انقص في la force وكاع، mais انت هذيك la force ولا هذيك la taille اللي درتها في عام غادي تعاود تريبرينيها في شهر ولا même pas في شهر تريبريني كاع اللي كان عندك في عام. ماشي كيما تكون جديد، كي تكون جديد شغل كيما نقولوا عادة you will build muscle، عادة تحوس تبني muscle et tout، شغل الطريق عادة راها طويلة قدامك، عادة راك في ال début. دروك نروحو la question تاع فراس منصوري، حاب نحي الكرش واش ندير؟ عطيني régime sèche sinon ما شاء الله عليك. Bon، régime قلت لكم ديروا هشام Fitness full day of eating، راح تلقوا programme كي كنت باغي نلعب compétition، كي كنت ندير la sèche، باش تدو des idées. Ça veut pas dire نتوما تدوه تخدموا به، لا، هي باش تدو des idées. شا ديروا؟ نحي الكرش. كيفاه تنحي الكرش؟ الكرش ما غاديش كيما نقولوا تقول غادي نحي الكرش غادي تقلع غير الكرش وغادي ال corps تاعك يقعد هنا كيما راه. الكرش باش تدخل ينقص pourcentage de gras، و les exercices d'abdominaux يعاونوكم لابراز عضلات الظهر، الظهر صاي بديت نشكل، لابراز عضلات البطن. Alors نتايا راح تخدم les abdos تاعك 3 fois par semaine مليحة، pas plus. بغيت دير 4 fois دير 4 fois، زيد لها شوية cardio، زيد لها الريجيم تاعك، راح تروح لك الكرش ولا عندك les abdos et tout. خاطش l'abdo كيفاه كيما اي muscle، راني déjà قلتها لكم previously. Bon، la question تاع هاد السيد مانيش enregistré le nom تاعه، mais bon، est-ce que صح الملح تاع البحر ماشي مليح les athlètes parce que ياكل muscle؟ 何お前はもう死んでいる。 وهذه information واعرة شويه، هذه ساهله كيما تاع كي تخدم jambes تاكل لك من ال poitrine. Bon خويا ولا اختي، هاد l'information jamais سمعتها في حياتي، و logiquement انا ما على باليش، mais logiquement غير نقرا هاد la question normalement ما كاينش كاع منها، mais recherche وزيد شوف هاد la question كيف الملح تاع البحر ياكل لك من ال muscle. والله مانيش عارف، تسمى كيما هكا ما يليقش ناكلو الملح، كي تاكل حاجة سلاطه ولا دير فيها شوية ملح راح تاكل لك من ال muscle راح تنقص. Non، هادي كيما نقولك غير خروطي في الخروطي، انا ما ديروش هادي. صافي كملنا les questions. Alors l'équipe، c'est bon رانا كملنا، راني ريبونديت على كاع les questions تاعكم. ان شاء الله تعجبكم la vidéo، واللي عنده question واحدة اخرى ثاني يحطها commentaire et tout، بالك ريبوندو عليها la prochaine fois. Sinon بعثوا لي في الانستغرام، راني ريبوندي على كاع الناس، بالك des fois ندير retard et tout، mais راني كيسي ريبوندي عليكم كاع. في الانستغرام راني plus actif، راح ندير لكم الانستغرام هنا. Alors روحوا تما abonnez، راح نوصلها 15,000، وكي نوصلوها تما 15,000 عندي surprise ليكم ان شاء الله. راح دي كيما قلت لكم، ان شاء الله تعجبكم la vidéo، بارطاجوها مع صحابكم، بالك هو تاني عنده la même question اللي اني ريبونديت عليها هنا. هذه هي، تهلاو في روحكم l'équipe، سلام.